هل أنت مع حرية المعتقد وحرية الأديان؟ أنا مع كل الحريات. أنا يعني أقدس الحرية، حتى إني قلت في أحيان كثيرة وأغضب هذا بعض الإسلاميين، قلت إن الحرية مقدمة على تطبيق الشريعة. ولا أخفيكم إذا قلت أني أميل إلى تكفيره، لكن لم أكفره الآن، لم أجر عليه. قال يؤثر الحرية على مجرد تطبيق الشريعة. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله إن هذه كلمة كفرية. لو طبق المسلمون شرع الله عز وجل حكامهم ومحكوموهم لأمنوا على عقولهم وأعراضهم ونفوسهم وذريهم وأهليهم ولمكن الله لهم. Das heißt, wir haben hier bald eine Bewegung an der Macht, deren Ziel es ist, nicht wie in Saudi-Arabien einfach nur, ich habe mein Land und regiere dort mehr oder weniger mit Scharia. هذا كذاب أو جاهل لا يعرف الدعوة، فإن كان يعرف الدعوة فهو من أفراخ الإخوان المسلمين، حسن البنا المؤسس ومن جاء بعده. So I'm now back in Qatar, and I have with me an old and dear friend, Abu Hamza from Germany. I'm sure you've seen our YouTube video together in which we were calling Germans, and alhamdulillah 17 of them had accepted Islam, and alhamdulillah he's here to visit the local scholars that are available here, and also encouraging people to join the Islamic Online University. طرح هذا الموضوع أيها الأحبة خاصة في هذه الأزمان أو في هذا الزمن مهم جدا لكثرة المشغبين على الحق وعلى حملة الحق.